صباح الفل على الزملاء الجمال. طبعا الناس ملهاش كلام النهارده من امبارح يعني للنهارده على غير على قصه الزميل اللي دخل للدكتور لابس كوتشي وبنطلون ترنج وكاب، تقريبا كان ورا ماتش بعد ما يخلص البي ام. آه، بس هي الفكره كلها طبعا ان اللبس مش كل حاجه، لكن هو بدايه كل حاجه. احنا كل شغلانه عندنا او في حياتنا بنشوفها بيبقى ليها دريس كود. الدريس كود دون بيبقى ليه بيزك، يعني انت عارف ايه ما ينفعش تنزل عنه يعني، لكن ممكن تطلع بيه. يعني احنا ممكن لو اتكلمنا على الشغلانه بتاعتنا مثلا، فاحنا الدريس كود بتاعنا هو البنطلون الكلاسيك مع القميص. تمام، ده النول البيزك بتاعه مع على الجزمه برضو اللي هي ايه الكلاسيك طبعا. الفكره كلها في ان الدكتور لما بيشوفك وداخل عليه، وليكن انت بقى لابس لبس تحفه مثلا، بدله بجرافطه بالكلام ده كله، فدي بدايه الحكايه. تمام كده. ولما بتخش له وتتكلم، قد يكون ان انت لما بتتكلم يقول لك يا ريتك ما اتكلمت، بس هي بدايه الحكايه وانت داخل عليه وهو شايفك لابس الدريس كود بتاع الشغلانه دي. طبعا انا عارف ان حتى كان في كومنت تحت ان في احد الزملاء دخل بلبس ما كانش كويس قوي، فالدكتور ساله فعرف منه القصه وبقوا صحاب، فواضح انها كانت قصه فاينانشال، لان احنا كلنا دلوقتي حاليا مضغوطين في قصه الفلوس. بس انا عايز اقول لحضراتكم برضو ان اللي يدور هيلاقي ليه. انا مش لازم اجيب القمصان بتاعتي كلها سينيه وحاجات غاليه جدا، والبناطيل خصوصا انها لا مؤاخذه معلش اتكلم بصراحه، انا بتكلم بصراحه، بتتهلك في الشغل دي في الشغلانه دي. الجزم لا مؤاخذه النعل بتاعها بيدوب في الشغلانه دي. لكن احنا عندنا اللي قريب من الجيزه، لو نزل على 6 اكتوبر في هناك اوتلتس كتيره جدا، واللي موجود في القاهره العاشر من رمضان موجود فيها اوتلتس تقريبا لمعظم البراندات اللي موجوده. فانت لو خدت براند وسط هتقدر توصل للاوتلت بتاعه، هتلاقي ان الاسعار هناك تقريبا بنص السعر او يمكن كمان اقل بنص السعر. انت كده كده ما بتشتريش الهدوم دي كل يوم، يعني مش هتروح كل شهر تجيب طقمين وثلاثه، ده هو ممكن في الكوارتر في السمستر تجيب لك ايه 3 4 تطقم مثلا. في الغالب بتبقى البناطيل موحده الى حد كبير ما بين البني الكحلي ما بين الحاجات اللي زي كده هو، والقمصان هي اللي بتتغير طبعا. فانت بتروح تجيب لك 4 5 قمصان على بنطلونين ثلاثه، بتلاقي الحسبه الى حد ما كويسه. فانت عندك الاوتلت الموجود هنا والاوتلت موجود الناحيه الثانيه. وانا مش هكدب عليكم، انا بروح الاوتلت دي يعني طبعا انا متجوز وعندي اطفال، فبرضه بقتصد طبعا يعني، فبروح الاوتلت دي. ده القميص ده من احد الاوتلت دي زي الفل الحمد لله رب العالمين. فالفكره كلها انا بتكلم معاكم بكل صراحه. بالنسبه للجزم كنت بتعامل مع براند كان ب 500 جنيه تقريبا، 450 500، دلوقتي بقى ب 2000 ونص. فطبعا برضو ان انا ايه عندك برضو لو انت ايه في كل براند بالنسبه للجزم بيبقى ليه اوتلت، وبرضو عندك غير كده هو انا عند 57 357 في هناك محلات الجزم اللي هي بتاعت تبع المدابغ، بيعملوا جزم حلوه جدا وفي منها نعل رابر. طبعا الجزمه ما تستخسرش فيها للامانه، ليه؟ لان المشي الكتير بتاعنا ده ممكن يتعبك يعني. فدي الجزئيه بتاعت الدريس كود، لازم تبقى انت واخد البيزك بتاع الدريس كود، لان ده زي ما قلت لك كده مش هو اهم حاجه، لكن هو بدايه كل حاجه. دي نمره واحد. الحاجه الثانيه برضو كان بعض الناس اتكلمت في الفترات اللي فاتت على النظافه الشخصيه، ريحه البق والكلام ده كله. يعني طبعا هي صعبه جدا لاي مدير ان هو يجمع تيم ويقول لهم اغسلوا اسنانكم مش عارف ايه، سرحوا شعركم، عايزكم في هيئه نظيفه، عايز الريحه بتاعتكم تبقى كويسه، لان دي نابعه من الشخص نفسه. لازم انت كل يوم الصبح اول ما تصحى يبقى عندك روتين، ان انت لو هتاخد دش هتتوضى عشان تصلي الصبح مثلا، هتبتدي ان انت عندك الرول الصغيره دي، لان الاسبراي بقى غالي. شو انا بكلمكم بكل صراحه، الرول دي انت تستعملها، فتبتدي ان انت تغسل سنانك طبعا، ده لازم ده اساسي. في كل دي حاجات اللي هي النظافه الشخصيه، ان انت تبقى نازل ريحتك كويسه عشان نفسك مش عشان الناس، يعني عشان مبدئيا لنفسك وترحم الناس يعني عادي جدا يعني. يبقى انت لما ريحه بقك كويسه، ما برضو الراجل ايه اللي قصادك هيسمع كويس يعني، هيركز في كلامك مش هيبقى يركز في ريحه البق. فانا بكلمكم بكل صراحه، فكل حاجه وليها حل. كل اللبس عندنا انا عارف ان هو غالي ليه حل، النظافه الشخصيه دي حلها بتاعتك. ممكن انا بقول برضو بقترح على الشركات طالما هي كده كده بتدي سيلينج سكيلز والكلام ده كله، يبقى عندها سيشن عن الدريس كود بتاعها بتاع الشركه نفسها وبتاع الشغلانه دي، والنظافه الشخصيه دي ما اعرفش تتقال ازاي يعني بس هي لازم دي البيزك يا جماعه، كبني ادمين كناس بتتعامل مع ناس، واخد بالك يعني. فلازم كلنا ننتبه للجزئيه دي. عايش طولت عليكم، بس انا بقول لحضراتكم ايه ان كل حاجه وليها حل، مش لازم تجيب حاجات غاليه قوي لان الظروف الاقتصاديه بتبقى صعبه، لكن كل مكان براند انت بتحبه هتلاقي ليه الاوتلت بتاعه، هتلاقي الثمن كويس، ولو ظبطت الولد اللي واقف هناك هيجيب لك حاجات تحفه ولا باين فيها اي حاجه، زي الفل.
صباح الفل عليكم جميعا، ويا رب كده كلنا نبقى دريس كود بتاعنا موحد زي الفل. بلاش الشنط بتاع البنات بالذات طبعا، بلاش الشنط اللي هي اللي بيلبسوها على الكتف دي، نبقى شنطه برده كويسه. البنات برده يبقى لبسهم محترم، لا هو ضيق بقى ولا هو واسع ولا هو بيشف والكلام ده كله. معلش طولت عليكم، بس يعني نخلي الكونتنت تتكلم عننا ونخلي شكلنا ومظهرنا يتكلم عننا. صباح الفل عليكم جميعا يا رب.